اليوم جينا نجربوا لكم هذا المشروب الغازي تاع la marque Délice. هذا شريته بدينار ولا ب7000 ولا 7500 جزائرية. شوفوا ترى نجربوه est-ce que يستاهل ولا لا. هذا يعني مشروب غازي، يعني كي تشرب حاجة تاكل حاجة ثقيلة مثلا كيما اللبلابي، الهرقمه، حاجة كيما هكا، اللحم، كسكسي بالعلوش، هذا مليح لك. نجربوه ونشوف. والله عييت نلقى منتوج تونسي باش نقيمو ونلقاه التقييم تاعو ضعيف. كل خطرة نلقى منتوجات التونسية سبحان الله تقريب نفس المنتوجات الأوروبية. هذا Délice يدير 7000، يدير دينار في تونس، يدير 7500 جزائرية. هذا ننصحكم به، يعني الناس اللي تروح لتونس وترجع جربوه وما كنتش راح تندموا. وهذا sponsor تاع الترجي، ومول الشركة هو صاحب الترجي، وديما الترجي وديما المكشخين.